الحبايب ديالي، لاباس عليكم؟ على خير. جيب واحد الديسير غزال وبسيط واقتصادي، ما فيش مكونات بزاف. عندي باباي، عندي حامضه، عصير ديال الحامضه، عندي 3 المعالق ديال السكر حبيبات السنيده، ومحضره هنايا معلقه ديال النشا دقيق الذره. عندي العسل هنايا والفريز، غير تزين تيبقى اختياري. ومن ناحيه هاد الباباي الحمد لله راه موجوده، واخا فصل الشتاء راه موجوده وما غالياش. غادي نحيد ليها الزريعه ديالها، نحيد ليها العظيمه ديالها. تقرات عليا ب 8 ديال الدراهم، هانتو جديده وطريه وموجود الحمد لله. كما شفتوا انا حيدت ليها القشيره ديالها، قشرتها، حيدت ليها دوك الحبيبات الزريعه ديالها. ودابا ان شاء الله غادي نرميها في الطحن ان شاء الله على بركه الله. كما شفتوا هانتوما ما شاء الله ما زدت حتى شي مكون اخر، طحنات بوحديتها طلقات بحال ما هكا. تنحطوا النقيله ديالنا بحال هكا تكون غارقه شويه، تنخليوها شاعله على نار هادئه، وتنجيبوها الخليط ديالنا تنضيعو والو. غادي ننزل 3 المعالق اللي قلت لكم ديال السنيده حبيبات، تنزل الحامضه ديالي اللي معصره ها هي، وتناخذ النشا ديالي نصامر وتحرك مده 3 ديال الدقائق بين ما يبان لينا الخليط ديالنا تيعقد تيتجمع. من بعد الديسير ديالي هو نزلته فوق البوطه، من بعد دوزت فوق البوطه 3 ديال الدقائق. هانتوما تشوف برد شويه، غير ديتو شويه باش يبرد لي. ها هو دابا غنزلو في المول ديالي. تبقاو معايا ان شاء الله تشوفوا الشكل النهائي. غادي نديروه في الثلاجه بين ما يجمع راسو شويه يتجمع. خليكم معايا بين ما تبرد ونكملوا ان شاء الله الشكل النهائي بحول الله على بركه الله. كما تشوفوا الديسير ديالي ها هويا بعد ما جمد، ها هو الحمد لله غزال ما شاء الله. شو غير اللون ديالو تيشهي. غادي نقلبها في الطبسيل ديالي. بسم الله، توكلنا على الله. الديسير ديالي هو كما شفتوا فرغته في الكويسات ديالي من بعد ما جبدته من الثلاجه وزينته بالفريز. المهم الديسير ديالنا هو هذا، وبالصحه والراحه ان شاء الله تاخذوه بالصحه والراحه. والله معكم. دايره لكم اليوم واحد الديسير غزال واقتصادي وبسيط وما فيش مكونات بزاف. عندي اليوم ان شاء الله بحول الله جبت هذا بابيا